صباحكم مبروك العائله. جبنا لكم هميزات واعرين ما غاديش تلقاوهم في شي بلاصة اخرى. جبنا لكم منزل كيتباع ب 30 مليون، فيه 4 ديال البيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، المساحة 70 متر وجا rez-de-chaussée. رقم الهاتف ديال موالين هاد المنزل 07 17 57 57 72. هاد المنزل كاين في اكادير في انزا. نشوفوا الهمزة المواليه. هذا واحد الشقه، هذه شقه بالكراج ديالها بكل شيء ليها، كتباع ب 30 مليون، كاينه في مدينة سلا. هذه هي الشقه، ها هي بالداخل، راه ما صوراش مزيان مولاها، ولكن هذا هو الكراج، الباب ديالو. تتواصلوا معاه يصور لكم مزيان وشوفوا على خاطركم، فهمتوا الاصدقاء؟ بالنسبة لرقم الهاتف ديال موالين هاد الشقة بالكراج ديالها 30 مليون، رقم الهاتف ديالهم هو 07 17 57 57 72، والمساحة راه 70 متر، كبيرة تبارك الله. بالنسبة للهمزه المواليه، هذه appartement كاينه في كازا، كتباع ب 35 مليون، فيها 69 متر، جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، وجات في ال quatrième étage. رقم الهاتف ديال موالين هذه الشقة 06 73 11 59 30. باقي هميزات اخرين اللي غادي يصدموكم في الثمن. هذه واحد l'appartement فاس كتباع ب 48 مليون، فيها 96 متر، فيها جوج بيوت، صالون، séjour، حمام، طواليت، كوزينه، وجات في ال quatrième étage. رقم الهاتف ديال موالين هذه الشقة 06 53 96 68 51. اما الشقة المواليه، appartement في كازا كتباع ب 36 مليون، فيها 59 متر مربع، جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، وجات في ال quatrième étage. رقم الهاتف ديال موالين هاد الشقة هادي 06 12 02 15 74. اما الشقة المواليه، appartement في مكناس كتباع ب 38 مليون، فيها 80 متر، فيها جوج بيوت، صالون، séjour، حمام، طواليت، كوزينه، جات في ال deuxième étage. رقم الهاتف ديال موالين هاد l'appartement 06 27 04 71 33. الشقة الموالية كاينه في بوسكوره، كتباع ب 30 مليون، فيها 50 متر، فيها جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، وجات في ال deuxième étage. رقم الهاتف ديال موالين هاد الشقة 06 60 77 62 44. هادي واحد l'appartement كاينه في كازا، كتباع ب 40 مليون، فيها 70 متر، جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، وجات rez-de-chaussée. رقم الهاتف ديال موالين هاد الشقه، هادو هما التصويرات ديالها، شو الكوزينة تبارك الله متوله، 06 65 92 18 15. هادو هما التصاور ديالها. نشوفوا الهمزة المواليه. هذه واحد الشقة للبيع في حي الرشيديه 2 فاس، كتباع ب 25 مليون، فيها 60 متر، جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، وجات في ال quatrième étage. رقم الهاتف ديال موالين هاد الشقة 06 67 41 17 87. اما الشقة المواليه، appartement متواجدة في المحمديه، كتباع ب 48 مليون، فيها جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، جات في premier étage. رقم الهاتف ديال موالين هاد الشقة 06 61 29 43 51. الشقة الموالية كاينه في بوزنيقه، كتباع ب 25 مليون. مولاها مصور غير هاد التصويره هادي، ما عندوش التصاور ديالها، يمكن يكون بعيد عليها ولا شي حاجه. جات في ال troisième étage. هنا فين جات في بوزنيقه، فيها 60 متر، 25 مليون، فيها جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه. المهم هو في l'avance عاطي 5 المليون، فيها l'ascenseur، مشمشه مزيان، فينيا مزيان، titre foncier. رقم الهاتف ديال موالين هاد الشقة 06 61 13 09، عفوا، 06 61 30 96 43. راه كنحاولوا ما امكن نتاكدوا من النمرة باش ما نغلطوش فيها. وإلا عندكم شي شقه باغيين تبيعوها او سيارة او محل او ارض او فيلا، او كتعرفوا شي حد باغي يبيع شي شقه او سياره، قولوا له يصورها ويصيفطها لنا عبر الواتساب. رقم الواتساب ديال بدون سمسار هو 06 30 50 21 17. هذه واحد الشقة كاينه في طنجه، كتباع ب 34 مليون، فيها 53 متر، جاية قريبه للطريق ديال الرباط. بالنسبة لرقم الهاتف ديال موالين هذه الشقة 06 63 69 75 52. اما الشقة المواليه، appartement متواجدة في بني خلف، فيها 75 متر، كتباع ب 50 مليون. شوف ميكيبيا تبارك الله مزيان. فيها 75 متر، جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، وجات rez-de-chaussée. رقم الهاتف ديال موالين هاد الشقه، هي الاطلاله ديالها، 06 35 91 86 66. مكالميه. بالنسبة للهمزه المواليه، هذه واحد l'appartement جديدة كتباع ب 44 مليون، جات في premier étage، فيها 60 متر، جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت وكوزينه. رقم الهاتف ديال موالين هاد الشقة 06 99 09 49 56. appartement في اكادير كتباع ب 35 مليون، فيها 60 متر، فيها جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، جات في 5 étage. رقم الهاتف ديال موالين هاد الشقه، كاينه في اقامه الصباح، 06 62 27 15 62. اما الشقة الموالية كاينه في مراكش. هذه الشقة كتوفر على الدعم، كاينه في مراكش، كتباع ب 48 مليون، يعني الا حيدتي 7 المليون بحال طيح لك ب 41 مليون. كاينه في المحاميد، فيها جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، جات في ال deuxième étage، كاينه في حي المحاميد 9. بالنسبة لرقم الهاتف 06 95 25 20 95. هذه واحد l'appartement كاينه في مراكش كتباع ب 41 مليون، فيها 58 متر، جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت وكوزينه، syndic 100 درهم، وجات rez-de-chaussée. بالنسبة لرقم الهاتف ديال موالين هاد الشقة 06 95 25 20 95. appartement في جديدة كتباع ب 36 مليون، فيها 63 متر، بيت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، جات في ال deuxième étage. رقم الهاتف ديال موالين هاد الشقة 06 79 58 73 42. أعيد، 06 79 58 73 42. هادي واحد l'appartement متواجدة في كازا كتباع ب 49 مليون ونص، فيها 58 متر، فيها جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، جات في ال quatrième étage في حي الحساني. رقم الهاتف ديال موالين هاد الشقة 07 00 74 48 40. ما تنساوش بارطاجيونا الفيديو مع صحابكم. عندكم شي شقه باغيين تبيعوها، صوروها، صيفطوها لنا عبر الواتساب 06 30 50 21 17. شقه للبيع في مكناس كاينه في حي السلام كتباع ب 37 مليون، فيها 63 متر، جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، جات في ال deuxième étage. رقم الهاتف ديال موالين هاد الشقة 06 07 28 99 49. الشقة الموالية كاينه في المحمدية كتباع ب 48 مليون، فيها 70 متر مربع، جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، وجات في ال quatrième étage. رقم الهاتف ديال موالين هاد الشقة هادي 06 67 80 73 49. هادي واحد l'appartement في كازا كتباع ب 49 مليون، فيها 58 متر مربع، جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، كاينه في عين السبع. رقم الهاتف ديال موالين هاد الشقة 06 60 05 34 17. هادي واحد الشقة كاينه في مديونه كتباع ب 35 مليون، فيها 65 متر مربع، جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت وكوزينه، syndic 50 درهم، وجات في ال troisième étage. رقم الهاتف ديال موالين هاد الشقة 06 49 04 67 02. هادي واحد l'appartement كاينه في الشلالات كتباع ب 25 مليون، فيها 54 متر، جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، جات في ال deuxième étage. بالنسبة لرقم الهاتف ديال موالين هاد الشقة 06 64 46 54 04. اما الشقة الموالية كاينه في طنجه كتباع ب 40 مليون. راه باقيين الشقق الكرا، غير كملوا الفيديو حتى التالي، كاينين شقق الكرا زويونين. هذه واحد الشقة سكنية كتباع في طنجه ب 40 مليون، فيها بيت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، جات فيها جوج بيوت عفوا وصالون وحمام وطواليت وكوزينه، جات في ال deuxième étage، قريبه لجميع المرافق الضروريه. كاينه في مجمع التنمية وراه فيها l'ascenseur، الدخلة ديالها زوينة تبارك الله كتبان نقية. رقم الهاتف ديال موالين هاد الشقة 06 66 59 82 60. اما الشقة الموالية فهي appartement كاينه في طنجه كتباع ب 42 مليون، فيها. 70 متر مربع، جوج بيوت، صالون، حمام، تواليت وكوزينه. رقم الهاتف ديال موالين هاد الشقة 06 63 69 75 52. نشوفوا الشقة المواليه. هذه كتباع ب 36 مليون، كاينه في كازا rez-de-chaussée، فيها 52 متر، بيت، صالون، حمام، تواليت، كوزينه، syndic 30 درهم. رقم الهاتف ديال موالين هاد الشقة 06 55 15 32 43. appartement كاينه في كازا، كتباع ب 45 مليون، فيها 46 متر مربع، فيها جوج بيوت، صالون، حمام، تواليت، كوزينه، ال syndic 100 درهم، جات في ال troisième étage. رقم الهاتف ديال موالين هاد الشقة 06 31 78 22 41. الشقة الموالية كاينه في طنجه، كتكرا ب 2500 درهم. دابا ندوزو للكرا. كتكرا ب 2500 درهم، كاينه في الزياتن، فيها 60 متر، جوج بيوت، صالون، حمام، تواليت، كوزينه، تسبيق شهر، جات في ال deuxième étage. رقم الهاتف ديال موالين هاد الشقة 06 35 52 10 43. اما الشقة الموالية فهي appartement كاينه في مراكش، كتكرا ب 1400 درهم، فيها 58 متر مربع، جوج بيوت، صالون، حمام، تواليت وكوزينه، وجات في ال troisième étage. رقم الهاتف ديال مولاها 06 74 73 10 63. هادي كاينه في قنيطره، كتكرا ب 2500 درهم، فيها 60 متر، جوج بيوت، صالون، حمام، تواليت، كوزينه، ال syndic 100 درهم، وجات في المهم تسبيق شهرين. رقم الهاتف ديال موالين هاد الشقة 06 61 47 62 70. appartement كاينه في وجده، كتكرا ب 2300 درهم، فيها 60 متر، بيت، صالون، حمام، تواليت، كوزينه، وجات rez-de-chaussée في ايريز. رقم الهاتف ديال موالين هاد الشقة 06 60 54 27 18. الشقة الموالية كاينة في وجدة، كتكرا ب 2300 درهم، فيها 100 متر، ثلاثة البيوت، صالون، séjour، حمام، تواليت، كوزينة، والتسبيق شهر. رقم الهاتف ديال موالين هاد الشقة 06 16 67 95 62. هادي واحد l'appartement في بوسكورة، كتكرا ب 2400 درهم، قريبة la gare، فيها 64 متر، جوج بيوت، صالون، حمام، تواليت وكوزينة. رقم الهاتف ديال مول هاد الشقة 06 74 02 87 96. اما الشقة الموالية appartement في بوسكورة، كتكرا حتى هي ب 2400 درهم، ها هي اللي دوزنا دابا، قريبه la gare، راه في centre بوسكورة، فيها صالون، جوج les chambres، وكوزينه و toilettes و douche. ورقم الهاتف ديال مولاها هو 06 74 11 03 78. ماشي مشكل، نعاودوها ناكدوا المعلومات. شقه الكرا في حي الازهر في كازا، كتكرا ب 2100 درهم، فيها 62 متر، بيت، صالون، حمام، تواليت وكوزينه، ال syndic 50 درهم. رقم الهاتف ديال موالين هاد الشقة هو 06 65 92 18 15. الشقة الموالية هذه كاينه في طنجه، كتكرا ب 2500 درهم، في المجاهدين، ماشي بالاثاث، يعني بدون اثاث، كتكرا بلا اثاث، زوينة تبارك الله، تسبيق شهر، جات في premier étage. رقم الهاتف ديال موالين هاد الشقة 06 61 30 54 05. اما الشقة الموالية appartement في كازا، كتكرا ب 2500 درهم، فيها 61 متر مربع، جوج بيوت، صالون، حمام، تواليت، كوزينه، ال syndic 70 درهم، كاينه في سيدي مومن. رقم الهاتف ديال موالين هاد l'appartement 06 02 68 51 76. نشوفوا l'appartement المواليه. هذه كاينه في كازا، كتكرا ب 2500 درهم، شقه مفروشه في مدينة الدار البيضاء. رقم الهاتف ديال مولاها 06 64 26 11 34. هذه واحد l'appartement في جديده، كتكرا ب 2300 درهم، فيها 70 متر، ثلاثة البيوت، صالون، حمام، تواليت، كوزينه، تسبيق شهرين. رقم الهاتف ديال مولات الشقة 06 63 89 59 13. اما الشقة الموالية هذه الاصدقاء كاينه في كازا، كتكرا ب 2250 درهم، عمرها تسكنات في البرنوصي، فيها 54 متر. جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه. تسبيق شهر. رقم الهاتف ديال موالين هاد الشقة 07 07 07 80 02، اسهل نمره. بالنسبة للهمزه المواليه، كاينه في الصخيرات، كتكرا ب 40,000 ريال. résidence بدايه، فيها 64 متر، ثلاثة البيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه. كيف ما قلت لكم، جات في ال quatrième étage. رقم الهاتف ديال موالين هاد الشقة 06 57 77 72، 06 57 77 21 32. أعيد: 06 57 77 21 32. تواصلوا مع مولات الشقه. الهمزة المواليه، الا عندكم شي شقه باغيين تبيعوها، باش ما ننساش، كتعرفوا شي حد باغي يبيع شي شقه، شي سياره، شي محل، شي ارض، شي فيلا، شي فيرما، قولوا له يصورها ويصيفطها لنا عبر الواتساب. رقم الواتساب ديال بدون سمسار هو 06 30 50 21 17. هذه appartement كاينه في فاس، كتكرا ب 1700 درهم، فيها 70 متر، بيت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، وجات rez-de-chaussée. رقم الهاتف ديال موالين هاد الشقة 06 73 06 86 93. هذه واحد l'appartement في اكادير، كتكرا ب 2500 درهم، فيها ثلاثة البيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، جات في premier étage. رقم الهاتف ديال موالين هاد الشقة 06 13 37 28 22. الشقة الموالية كاينه في تامسنا، كتكرا ب 1700 درهم، فيها 63 متر، جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه. رقم الهاتف ديال موالين هاد الشقة 06 88 53 91 76. هادي واحد l'appartement كاينه في اسفي، كتكرا ب 2500 درهم. تصاور مقلوبين، قلبوا التليفون باش تبان لكم. 2500 درهم، فيها 60 متر، كاينه في جنان المستاري، جات في ال troisième étage. رقم الهاتف ديال مولاها 06 65 87 03 67. الشقة الموالية كاينه في فاس، هادي دوزناها. نشوفوا هادي بعدا اصدقائي، ماشي مشكل. هادي متواجدة في مدينة فاس، كتكرا ب 1800 درهم، قريبه للمركب CHU، فيها جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، جات في ال troisième étage. رقم الهاتف ديال موالين هاد الشقة 06 23 90 55 66. هادي واحد l'appartement في بوزنيقه، كتكرا ب 2300 درهم، فيها 76 متر، جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت وكوزينه. تسبيق شهرين وجات rez-de-chaussée. رقم الهاتف ديال موالين هاد الشقة 06 63 25 32 47. هادي واحد l'appartement في مارتيل، كتكرا ب 2100 درهم، فيها 46 متر، جوج بيوت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه. تسبيق شهرين. رقم الهاتف ديال موالين هاد الشقة 06 37 42 99 46. الشقة الموالية، هادي واحد l'appartement كاينه في كازا، كتكرا ب 2500 درهم، فيها بيت، صالون، حمام، طواليت، كوزينه، جات في ال quatrième étage. رقم الهاتف ديال مولاها 07 07 06 70 53 85. أعيد: 07 06 70 53 85. أصدقائي، كنشكركم على حسن المتابعة. عندكم شي شقة باغيين تبيعوها، شي سيارة، شي محل، شي أرض، شي فيلا، شي فيرما، شي ضيعة، صوروها وصيفطوها لنا عبر الواتساب. رقم الواتساب ديال بدون سمسار هو 06 30 50 21 17. أعيد: 06 30 50 21 17 هو رقم الواتساب ديال بدون سمسار.